إن تخرج من ضيق الظلماء إلى النور، أن تولد ثانية والماضي مغفول، لحظة أن تشعر بالله في قلبك يخضف بهداك، هذا ما لا يدركه وصف وشعور. يا الله إني ناديتك وهديت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنا أعطى طريقي. يا الله يا الله، كنت أسير الحيرة أحمل قلبا تاه، كان الصمت مخيفا قبل كلام الله، فإذا بالرحمن قريب يسأله الحائر فيجيب، أشهد أن لا رب ولا معبود سواه.